الأشخاص الذين يعانون من البدانة المفرطة، وخاصة الذين عندهم أمراض مزمنة وأصبح عندهم خسارة الوزن بزمن قياسي هوس، بعد أن أدركوا أن هذه المنتجات الحارقة لا تستطب مع حالتهم، وهذه الحارقات تقتصر فقط على كبح الشهية والإسهال بسبب احتوائها على مواد ضارة مثل الأميجدالين، والتي تسبب نحول بالجسم وحدوث الكثير من المضاعفات واستعادة الوزن المفقود خلال فترة بعد استخدام الدواء. فأصبحوا يلجؤون إلى علاجات تقضي على البكتيريا الضارة التي تحول دون إنقاص الوزن، وتحفز هرمون الليبتين وتقلل هرمون الجريلين، وتكون منجم للفوائد للكثير من الأمراض والوقاية للكثير من الأمراض الخطرة، مثل منتج سيرفكت بودي الذي سوف يكون عنوان حلقتنا هذه، فابقوا معنا. مرحبا أحبابي، أنتم الآن على قناتنا الطبية والعلاجية والعلمية والصحية لايف ميديسين، وبهذا الفيديو نلقي الضوء على منتج سيرفكت بودي المسحوق الهلامي لتخسيس الوزن. يعد هذا المنتج مصدر مفيد للجسم، وذلك باحتوائه على كمية عالية من الألياف. نحن نعرف أن الألياف تعد منجم للفوائد الصحية للجسم، فأعلى قيمة في هذا المنتج لكل 100 جرام أكثر من 75% من الألياف و25% من المعادن. بكل 100 جرام من هذا المنتج موزعة على حمض اللينوليك والإكساليك وحمض الإسكوربيك وبيتا سيتوسيترول والصمغ والريبوفلافين والفسفور والسيلينيوم والصوديوم والزنك والكالسيوم. لذلك هذا المنتج له فائدة كبيرة لكثير من الأمراض اللي ترافق داء البدانة. من فوائد هذا المنتج يشعر الإنسان بالشبع وليس بكبح الشهية، خاصة عند الناس النهمين، ويقي من تصلب الشرايين، ينظم السكر، الضغط، يحمي من زيادة تراكم اللبن بالعضلات، ويحمي من زيادة الكوليسترول والشحوم الثلاثية، ويقي من حدوث سرطان الكولون والمستقيم، لأنه بيسحب الأملاح الصفراوية من الجهاز الهضمي اللي يسبب حدوث السرطانات، ويحمي من الإمساك المزمن اللي يسبب كسل الأمعاء، ويحمي من الردب ومتلازمة تهيج الكولون. فهذا المنتج عمله بالجهاز الهضمي، يعد الجهاز الهضمي مستودع للميكروبات، فيحتوي على مليارات البكتيريا الضارة اللي تسبب البدانة وتمنع نقص الوزن، لأنه البكتيريا منها النافع ومنها الضار. فالنافع يساهم بإنقاص الوزن، فعندنا مجموعة من البكتيريا احنا بنسميها بالنبيت الجرثومي، فنجد هذا التجمع بيختلف من شخص لآخر. يعني التركيبات الجينية اللي بتسبب داء البدانة حتى إذا اتبعوا حمية أو نظام غذائي أو عملوا قص أو عملوا شفط أو أخذوا كل أنواع الحارقات لا يكاد ينقص وزنهم مقارنة مع غيرهم. فيوجد الأشخاص اللي عندهم نفس الحالة ما ينقص وزنهم هؤلاء الأشخاص بنفس أقرانهم. السبب لوجود بكتيريا، هاي البكتيريا اللي بتتجمع بالأمعاء الغليظة مع الكتلة البرازية واللي نسبتهم عالية كثير، هؤلاء الأشخاص أكثر من 80%. هذا بالإضافة أنه بيترافق مع داء البدانة المفرطة كثير من الأمراض المزمنة. فعملية توقيف إنقاص الوزن هي من أصعب الحالات لعند هؤلاء الأشخاص المعندين، خاصة الحالات التي يرافقها الردب. ونحن نعرف الردب هي الكتل البرازية الصلبة التي تحتوي على الكثير من البكتيريا الضارة اللي بتحول دون إنقاص الوزن، مثل بكتيريا ديالستير.
فهذه الأكياس البرازية تبقى متركزة داخل الأمعاء الغليظة لسنوات، لا تتأثر لا بالحارقات ولا بالمسهلات أو حتى بشفط الدهون وتكميم المعدة. فكثير من حالات داء البدانة تترافق بكسل الأمعاء، والكثير يستخدم ملينات بسبب الإمساك المزمن أو يتجه إلى قص جزء من الأمعاء لأنه توصلت حالتهم إلى حدوث انسداد بالأمعاء، أو بسبب الإمساك الشديد المزعج لنتيجة تجمع الكتل البرازية لسنوات. فهذا يسبب له مضاعفات خطيرة جدا بالجهاز الهضمي. هذا المنتج بيتفاعل مع كل السوائل الموجودة بالجهاز الهضمي والبكتيريا الضارة اللي تحول دون إنقاص الوزن، خاصة عند أمراض داء البدانة ممن تركيبتهم الجينية اللي هي مسببة داء البدانة. تتواجد عندهم أنواع ملايين من البكتيريا الضارة. فهذا المنتج بيتحول إلى شكل هلامي مثل الإسفنج، بيقوم بعملية تصفية داخل الجهاز الهضمي، بيسحب كل البكتيريا الضارة المواد الصلبة، يقوم بتحليلها. والأشخاص اللي عندهم أكياس برازية قديمة من سنوات متجمعة ضمن الأمعاء الغليظة، احنا نسميها الردب قنة، اللي توجد فيها كثير من البكتيريا الضارة واللي تمنع إنقاص الوزن، ولا يستطيع أي نوع من أنواع الحارقات والمسهلات أنه بيتفاعل معها، أو عدم وجود عملية تفاعل بكتيري بالمسهلات. فعملية التفاعل البكتيري الضار تحتاج لهذا المنتج، لأنه هذا المنتج بيحتوي على مواد مختلفة قابلة للذوبان بالجهاز الهضمي، ويستطيع أن يتفاعل مع كل المواد السامة والدهون الضارة والمعادن الثقيلة وكل أنواع البكتيريا الضارة اللي تسبب شتى أنواع الأمراض المزمنة مثل السكر، الضغط، زيادة الكوليسترول، كسل الأمعاء بسبب الإمساك. وممكن الإمساك كذلك يسبب الكثير من المضاعفات مثل تشققات الشرج، البواسير، أو يؤدي إلى حدوث انسداد أمعاء فيسحب الأملاح الصفراوية التي هي السبب الرئيسي بحدوث سرطان الكولون. فآلية العمل هذا المنتج واسعة جدا أحبابي، فهي تعمل مسح من داخل الجهاز الهضمي، تفكك كل هاي الكتل البرازية، تسحبها تدريجي بشكل تدريجي، بتختلط مع الكتل البرازية الجديدة فتخرج جميعا كنفايات بشكل كبير، لين، مريح، ناعم، يعني من 3 مرات إلى 4 مرات باليوم. فأنت عندما تستخدم هذا المنتج سوف تكون الفائدة عظيمة جدا، خاصة عند مرضى داء البدانة المفرط القوي اللي بتترافق عندهم كثير من الأمراض. فاللي يجد نفسه أنه معه هذه الحالة يتواصل معنا ويضع سؤال بالتعليقات، نحن نجيب عن أسئلتكم واستفساراتكم، ورابط الواتساب موضوع بصندوق الوصف، وكتبنا وصف كامل عن المنتج، ومع تمنياتنا لكم بالشفاء.